كادوا اشكوا فيها. هي طاحت. الولد. شلون تلمسها؟ ويا لامسها التشبيك. هذا اللقاء. قوم لقاء هذا، قومي. واعطيناك احنا ما يكفي. والحج دفع اسمه انا لا اسوي لي لا. سالفه. لا لا. حج على كيفك. بدون سلام وبدون كلام، اليوم المقلب خنفشاري، اليوم كتلوني وطحت بيه وصار وصار، اليوم مقلبنا مقلب الحجيه، شنو من حجيه؟ تطيح على القلب، هاي ها حجيه؟ مقلب ربيع ربيع، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس. خليكم ويانا، تعالوا شوفوا ايش صار. الله. اسم بالخير. علي من اهل الشطره. علاء ابو حسين، رغم انتشار فيروس كورونا قاعد نشوف المتظاهرين يطلعون ويتظاهرون عادي. تاج راسي، اول شيء طبعا هو صح مرض وفيروس خطر، بس ربيع انت يما مثل ما الله يعطيك. ربيع يما فدوة. يا ربيع. ربيع. قاعد نصور حجيه. ربيع. عم الله يما عم الله. عيد عيد. لو دايما ربع بعد انا. بالعباس. انا اطلبكم عيني حتى تطيح. ما عندي صيرف، انا متظاهر حديقه لله، بس لين ما رايت. يلا ابو حسين، ابو حسين. لو ربع. نرجع نقول لك مو مضايق، كبرت اسولف بعد، ماشي؟ ما انا بالعباس حركه يعني. ولا كسرت بسببك. كمل انت، يلا لك الحكي، احكي. مثل ما تعرف انت، هاي الشباب اليوم من طلعت للاصلاح، فما رجعت دخانيات ورصاص وموت، فلا تعتقد اكو مرض او شيء او سبب يخلينا نعوف دم الشهداء اللي هو برقابنا. صحيح. وثاني شيء بالنسبه للمرض مرض رب. ما خربتي علينا، خربتي اللقاء. تعال كابتن، تعال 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 بدر، رغم الكورونا قاعد اشوفكم قاعد تطلعون عادي وتمشون. والله هو احنا ما اخذنا من الدخانيات، ما اخذنا من الطبق الحي، واجهنا الموت. ربيع يما. واجهنا ربيع. وايد. ربيع يما. حجيه وقتي. ربيع فدوة. اطلع، الله يعطيك حجيه. ربيع. هذا ربيع. والله وافيك. كمل هاي سوالف، كمل هاي سوالف، كمل، يلا كمل، يلا منك ابدي. والله هو احنا ما اخذنا من الدخانيات، ما اخذنا من الطبق، وواجهنا الموت، وواجهنا هواي امور، فما بالك نخاف من مرض. يما جاب بس ربع الفيفة بعد ربيع. حجيه يا لفه، حجيه قاعد نصور، يا لفه. عصير. وقع عن سالفه، وقع عن سالفه. الله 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 الله، يوم حجيه عليك عليك عليك، ليش دفعت عليك عليك؟ قوم قوم حجيه، قوم قوم حجيه، قوم. انا طيعدي. عليك حجيه، العفو حجيه، العفو العفو حجيه، فلوس العفو عليك، صدق شديد. تجيك انت هايم وانت نايم، انا شايف هذا والله مخطوبه. تعال مقلب واقع حال بالقناة، يوميات واقع حال. طلع له وجهك، وهذا الوجه الفليح على وجهي بس. تجيب ربيع مالتي. وجهك صار اصفر حسين، وجهك صار اصفر، خفت عليه؟ ضجت من انت دفعتي. يا حبيبي شكرا يا قلب، مقلب هذا من قناة يوميات واقع حال. يا عمرو شكرا لك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسم بالخير. عباس. عبوسي، رغم انتشار مرض كورونا قاعد نشوف يعني الشباب تطلع وما همتهم، نصيحة للشباب. بس يغسلون ايديهم، ماكو يعني ما يتلامسون بشيء، ما يغسلون. صحيح، زين ليش قاعد نشوفكم قاعد تطلعون؟ قاعد نصور. ربيع يما فدوة. هاي ثالث مرة، اوقف تصوير، اوقف. ما عنده الولد، حرجتي خاطر الله، هاي ثالث مرة تفتر علي. الف تردين بعد. رجع 750. بس 500 يمي. عم الله. كابتن نكمل، ما علينا، نكمل خاطر الله. اي تصوير اي. شو نسوي؟ ما كل اسوي وراها. اقول لك تقول طرق الوقايه من عندي، طرق الوقايه غسل اليدين او نغسل يدينا بالعاميه، نغسل يدينا، نلبس كمامه، هاي السوالف العاميه. شوي نقاط. يا ولد بس شوي شوي. يلا شوي كابتن. 500 دينار. يلا نبدي؟ يلا. صور؟ يلا كابتن، شنو طرق الوقاية من فيروس كورونا؟ طرق الوقاية عدم اللمس الاشخاص المصابين، التجنب، صحيح. غسل اليدين، غسل الوجه، طريقه السلام، هي الكمامة وشي. صح، سعر الكمامة وصل من 10 ل ربيع يما، ما طيبني، ما طيبني. اقطع. يما طيني طيني. 30000 كله، 30000 كله. 16000 حد يصير شو اسفه شو لحظة لحظة مبارك. كادوا اشكوا. مبارك. كادوا اشكوا فيها. الولد. ويا لامسها التشبيك. الولد دفعات. والله يا لامسها. بشيل عليك عمود مكسر هنا. والله ولد سردي مو قوم ناس. حجي الولد دفعات مو انا. ها؟ رجع مقلب واحد. ترفع الاولى. الالف وين؟ عيال ابو دعاء. ابو دعاء، ابو دعاء، رغم انتشار كورونا ولو انتشار كورونا. نعم، كورونا ماكو ان شاء الله بالعراق. قد اتوا فلون الحوب هاي مال البنات ويا الولد. عمي ميلي ربيع، انا عندي كورونا ام العيره، ميلي ما عندي. حجي قاعد نصور. ما عندي عمي، شفت واحد عيري وروحي. يما ربيع في. عمي ما عندي، الله وسيريس. عندي كورونا، خليه عير يوم، خليه عير يوم، قلت له تدللي. قلم. اي. من عندك سؤال. اي عمي. قطع التصوير. عمي اليوم صارونا هاي براي المجادي يجي لي ربيع ربيع. انا مين ربيع؟ اليوم صارونا الحب مال الولد والبنات. هاي صارونا صحيحه عمي، صارونا ماكو بالعراق، والعراق بعير ان شاء الله، ما حضر دعار بعير وان شاء الله. عمي ما عندي طلعت، عمي شفت واحد عيري وطي، عمي والله ما عندي. عمي صارونا، الله الله. كورونا عمي، عمي كورونا. قوم قوم. قوم عمي، قوم قوم قوم، ما عاد على العافيه. ليش دفع؟ قوم عمي، ليش جيبها؟ مو حرام؟ مو حرام عليك؟ بوسه براسه، بوسه براسه. بيع عيري تدلل، يلا روح يا عمي. ليه ذبتني يما؟ عمي روح، شوف واحد عيري عمي، بيتاروني ميل عني، بيتاروني هاي ميل عني، ميل عني عمي. يهودي حبيبي. هذا بيحيي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الاسم بالخير؟ انا لافت بن خليل. اسمك لافي؟ ابن خليل. والنعم منك عمي، احنا عندنا سؤال على انتشار فيروس كورونا. نعم. رغم الانتشار مالته قاعد نشوف الناس تطلع عادي، يعني ما مهتمين لهذا الشيء. والله كورونا. قاعد نصور حجي. حجي ما عندنا. والله والديك حجي ربيع ربيع. لغاء لغاء جدي. الله لغاء. يطول نعم. بعمرك يما، ربيع غدوه ربيع. تحرجون الناس. حرجت الناس، حرجتي شوي وتعال حجية، شوي وتعال. ها جد، هات هات، الله وياك. الله وياك. ألف وربع، روح. يلا. يلا روح. حجي منك بعد سولف، منك سولف، ماشي؟ قاعد يصور؟ يلا حجي سولف سولف. هذا انتشار عام للمرض. صحيح. من الصين للعالم كلها، يعني مليار انسان يمكن. صحيح، زين شنو المجتمع. طرق الوقاية من عندك؟ والله الوقاية احنا الغسول، النظافه، الاكل يكون تغسله. صحيح. رب الاسرة يعني يرشد مرته جهالة. بعد ربع، بعد ربع يما، فدوه فدوه يما. حجية قاعد نصور. الله يستر عليك ويطيب البوارك. ببالك، يخليك بشبابك يمه. شباب لا تزورها خلاص، خذوها هناك، خذوها على ما يتخذ تغاوي. حجية بس تعال. لا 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 ما سوينا هذا الشيء. قوموا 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 حجية لا قوموا. تسوي الحركة جد، لا تسوي الحركة. قوم قوم. قوموا يلا، هذا اللقاء. قوم لقاء هذا قومي. واعطيناك احنا ما يكفي. الحجي درفع مو انا، لا اسوي لي لا سالفة. لا لا. حجي على كيفك. والله مو انا الحجي. لا والله ما دفعت. انا غير واجب قدامك. دفع شوي. لا صحيح انا شفته. حجي حجي هذا مقلب ومشكورين وهذا لا.